مقبلات، هذا عندنا مقبلات شابين، هذا مع النور اللي عنده. صايني قينته وين la rue ديدوش مراد، نجي عنده نغزو عنده. شنو قلتوا عليها؟ غزغيزن dégustation تاع كرشه amiral. يا خويا هاي تاع كرشه خو. انا j'aime bien manger، j'aime bien vivre. انا نبغي نضحك، نبغي نلعب، نبغي ناكل غاية، نبغي نحوس، فاهم؟ je profite la vie. نعيشو غير خطره، نعيشو 20 خطره، عادي، faut profiter، تضحك، يلعب. ما قال قمت خون وقتل. او شندو معانا صاحبي؟ معانا والو، معانا اعمالنا. شدت في هذه الدنيا، شتادر في هذه الدنيا الخير اللي درته، شادرت مع الاله تاعك توجد له. هذا ما كان دي معاك والو. شوف سبحان الله، انسان يزيد un bébé في ملحفه، يديروا له ملحفه، وكي يروح من هذه الدنيا يديروا له ثاني يكفنوه، يديروا له ملحفه ويروح من هذه الدنيا ما يدي معاه والو. الناس كاين حاسبين غادي يخلدوا فيها، ديروا قصر، بني، دير، غادي نخلي بالك منا. كان والو، ما دي معاك والو. كول، اشرب، تحك، العب، تهلا في روحك، تهلا في l'entourage تاعك، دير الخير ال maximum. راني نشوف المساكين هادو، الفقراء هادو راهم في هذا الوقت اللي رانا فيه، الزمان هذا رانا فيه كترو à partout. راه هذا الفقر راه mondial، ماشي فاهم. الانسان يتهلا في هاد الزواليه هادو، اللي قد يدير خير يدير الخير، même في الحيوانات، دير الخير في الحيوانات. حيوانات ثاني عندك اجر عند الله. دير الخير في الحيوانات، دير الخير في بلادك، هذه بلادك. كنا نهضروا قبيلة، ملي كنا نهضروا، دير الخير في بلادك، la propreté، خلي بلاصتك. انت كي par exemple تجي لبلاصه وراك متمني ديك البلاصة، كي تجيها تبغي تلقاها نقية، تقول يا ربي نلقى ديك البلاصة نقية وما نلقاهاش، ما نلقاش الاوساخ وما نلقاش منها. بصح انت ثاني الا دير la même chose، كي تجي غادي من هذيك البلاصة تخليها نقية، باش راك فاهم نفسك كيفاه، باش اللي يجي من موراك يخمم كيما انت، يقول يا ربي نلقى ديك البلاصة نقية، كي يجي يلقاها نقية. بصح انت ثاني خلي بلاصتك نقية، فاهم؟ اللي comme ça ça se passe. هذه بلادنا ونحافظوا، راهم les poubelles partout راهم. معليش اخويا ما لقيتش poubelle باش ما نلقاها سبه يا خويا، نديرها في هاي sacoche، نديرها في ال sacoche تاعي، ريحتي تاع الماء. tout à l'heure خوت معايا واحد ال jus، انا ما شرب jus، mais هاد الايامات راني قال لها وديها داك ال jus قضبته كي خرجت من المترو، عطاش شوية شربته، حوس على poubelle قعدت نشوفها ما لقيتش، استدرت خليتها في جيبي. كي لقيت poubelle حطيتها في ال poubelle واحدة دون، ديت حسنه والزوجة، خليت البيئة نقية وبلادي نقية، فاهم؟ رانا نسيو نوعيو بعضنا بعض، ماشي راني نلعبها لكم انا باللي من اول، الصوالح ما فيهمش اللعب، راك فاهم؟ باش نصوروا لكم هذا ال bâtiment منه عجبني، جا كيما تاع وهران، تاع la rue مستغانم، تجي مهود la gare، هذيك الطريق سموها يا ربي rue Marceau ولا ما عارف عفسه كيما هكا، عند الجيجا. ميكي سمع عطشان، ميكي ماوس، راك فاهم؟ bon منا والله ما على بالي، normalement نروح مانيش عارف والله، aucune idée. المهم نهودو منا. قال لك tous les chemins mènent à Rome et tous les chemins mènent au Rabat. Alors رانا غاديين كاع الطرقان يخرجوا في روما، راك فاهم؟ ما تنسوش تجمجموا لنا les DZ، ديروا لنا j'aime j'aime، comme ça نديرو davantage de vidéos و faire plaisir، باش نحوسوا معاكم هنا في العاصمة، حوسوا معانا. اخويا كي شفت الشابو هذا تفكرت الشابو تاعي تاع المالبورو، فين خاصني الشابو تاع المالبورو مليح هذاك، على بالك يغطي علام على الراس والله. ديروا فيها un café، راني من قبيلة تاني عليكم، ديروا فيها قهوة، ديروا فيها قهوة، مازال ما درناش، مازال ما شفناش amiral دا قهوة، راك من قبيلة تاع تلقى القهوة القهوة القهوة. هايا هذه كبيرة. امين امين امين. قلت لكم راكم قبيلة علينا، ها القهوة القهوه، وين راحت القهوة هذه؟ ايش رانا ندورو شحال ساعة؟ ظلامت، خربت la caméra، صبرت شوف. voilà ها 10:30 normalement. شوف déjà هكاك ساعة ونص بلا ما نلعب. سيو تانيك باش نبعث لكم هادو les vidéos، تقصروا معانا تشوفوا الاجواء منا. كان كاينه قهوة هنا بصح جاية اي قلت لكم على باليش وين نروح. كان نعاود نشوف مع ال DG، est-ce que توفيق هو اللي البارح قال لي والله ما حاجتك بابا، حطيت على بالكم راكم فاهمكم. توفيق انا مخرجه حوس به، كي ما تكون خدامه، كي تكون ما خدامه يقعد مع جداته، فاهم نفسك كيفاه. donc ما يخرجش ما منا. كي يكون معايا انا هذا ال marché راني عاقل عليه هنايا، كي نتقهوى غير منا نعاود نولي هذا ال marché هنايا ثاني كيشتم يبيعوا لي خويا ثاني كسي ما نعرفش اسماء وقالوا لي ونسيت. قلت لكم توفيق يبغيني انا parce que نخرجه نشري له يتقلش عليا منا، فاهم نفسك كيفاه. c'est normal يتوحشني déjà 3 jours شغل طولت عليه، فاهم. داري انا maximum نهار نص نهار دقيقة toujours معايا، راك فاهم توفيق. alors là راني كي شغل غيبتها له البارح، قاعد لي وراك بابا وراك بابا تاع Alger. لا انا كنت قادر نجيبها معايا انا، ونقول لكم حاجة، في ال chambre اللي راني فيها تاع l'hôtel فيها deux lits، ça me dérange pas، نخاف نعييه parce que انا نبغي هكاك نبغي ندور. انا خليتها كيما نقولوا بغيت نجي وحدي هكاك، فاهم نفسك كيفاه. اختها الله غالب راها خدامه، كون جاو معايا راه معايا اختها نتعاونوا، بصح كي نكون وحدي شوية فاهم، نكون وحدي شوية نغبناه ويغبني. لا رانا عند قريب اغا، عند je profite l'occasion نسقسي ال train تاع الصباح، راني غير حدا اغا ن profiter نسقسي على ال train. كاين train على الصباح بكره، ماذا بيا نكون نهار اللي نروح شوية بكري الصباح، ويكون هذاك كيقول انا نقولها غوارديولا، راك فاهم، يكون هذاك غوارديولا خير من داك التقديم هذاك، مازالش نروح فيه خويا، نروح مع شوماغا ما نروحش فيه. الخطرة اللي فاتت الحمان ال va-et-vient غاشي خالوطه l'anarchie totale. شفتو في la vidéo فهمتكم شوية، ما فهمتش bien، خاطرش علاش تما عييت الحمان باش قلع داك ال train كيقولوا له climatisé soi-disant première classe، vrai قاليه شكله ما كاش وين تشارجي تليفون تاعك، les sanitaires dégueulasses، مع راك تعرف حنا nous sommes propres، هي اللي يقول لك واحد الكارثة وصعيب حوش عيني الاخر الخيان ما كانش، ما تشوفش هذوك صعب les contrôleurs، ما كانش تاع les billets الكوادور هذوك les agents ما كانش. train كيما هذا longue distance بين وهران العاصمة ما كانش الامن وما كانش كيسموه. Vraiment سمحوا لي بصح هذه كلمة حق راني نقول فيها. ال train تاع 12:30 بين وهران والعاصمه ما كانش الامن في ال train، l'anarchie totale خالوطه، ال train يتمشى غير بشوية، وصلنا درنا 8 سوايع ولا مانيش عارف. اي هذا train نعاود نولي فيه انا. الاخر لا il est plus sérieux هذاك كوراديا عندك مبلع، عندك اللي كيسموه climatisé، عندك وين تشارجي تليفونك. mais الاخر. Vraiment كارثه. نقعد هنا وما نروحش، نروح في داك ال train. قلت لكم طاكسيات ولا هذا ال train. Donc راه غادي نسقسي غاديه لا كاين الصباح بكره 10، على بالي 10، 10:30، على بالي اللي كاين 10 و10:30 هنا كاين. بصح الصباح بكره je sais pas. سقسي طيط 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 طيط. او شو ولا هذا و les Africains خلوطه، تحسب الهند، نيو ديلي. والله لا الهند يا محاينك. سقسو دروك c'est mieux باش ما تنحشاليش. نجي من هكا نجي الصباح نشري بيه كاع ما نزعقش.